جمعة مباركة متابعيني الحلوين. صورت لكم فيديو روتين يوم الجمعة، وكالعادة غدانا سويت سمك مشوي وتمن احمر، بس ما صورت لكم لان هو مصورت لكم بالقناة تمن وسمك، وسوي حبشكلات وبينجان خبز حار ولبن، وتغدينا الف الحمد لله والشكر. وراها غسلت المواعين. وانتو شنو غداكم يوم الجمعة؟ شنو دائما تتغدون بالجمعة؟ كتبولي. وبعدين نظفت الطباخ تنظيفه زينة من كل قلبي، لأن شويت بيها السمك كان وطنية ماكو، شويته بالطباخ ما شويته بالأوفن. وهنا كان عندي ملابس خليتهن دائما أخلي التايت بالمي، بعدين يلا أخلي الملابس. فهالمرة على السريع هيجي تايت والملابس كله سوا، وشغلته خليته ينغسل. بعدين وشلت المي مالته وخليت له مي جديد حتى اشطفن، وخليت له عطور معطر ملابس. وهذا ابو يونس جايبه يتخلى بالملابس، عود عطور اول مرة اجربه بس ريحته حلوة. وبعدين جيت على القاعية خليت قاصر وتايت وزاهي، وجلفتها جلفة زينة لان شوية صاير الكاشي وسخ. وغسلت السطح ونشفتها وخلصت. بعدين رحت على الغرفة والمطبخ. بالبداية شغلت المكنسة وكنستها. بعدين مسحتها، أنا أمسح بإيدي بس على مود التصوير مسحت بالماسحة. وراها الراحة النفسية رجعت الدواسات، وهذا العطر خالتي جابت لي كلش ريحته حلوة مثل المبخرة. و bye bye.